عيدكم مبروك. احنا تو في JBR، مش نبارتاجيو معاكم الاجواء من JBR. الدنيا عامره، الناس تدور، اجواء عالمية على الاخر. او عامر زيد. اجواء قوية جدا زي ما انتم شايفين، كله بيحتفل بالعيد، كل الناس يعني اجواء سعيدة بمناسبة العيد، وعيد مبارك علينا وعليكم يا رب. يلا نتمشى شوية نشوفوا الاجواء. هات عليك، شدي عليها. اجواء العيد في دبي هاي عبارة في القبلة عندنا في البلاد، هكا في العيد ديما معمرة الدنيا ما شاء الله. Up here, guys. We go from that side. Okay. هي شوفوا الاجواء، الناس تلعب، الناس تحوس ما شاء الله. ربي يبقى علينا الستر ان شاء الله. نمشيو معاكم على شيرة البحيرة JBR، تشوفوا الاجواء من غاديكا. الناس معناها معمرة اليوم، اللهم صل على النبي. اجواء مزيانة على الاخر. هذه لهنا عين دبي مقابلتنا. شوف المطاعم كله معبية ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. انا عندي déjà فتره، عندي قرابة 6 شهور ما جيتش البلاصة هذه، يعني اليوم جينا باش نصور لكم spécial على اجواء العيد، الاجواء من دبي. الحمد لله كل شيء بخير. او الشباب تفضل، sorry. C'est Burj Khalifa sıfatlı. Bir de o müze sıfatlı işte. Fransa'da da bizde Guess what's upcoming? ما شاء الله. شوفوا المطعم هذا زوزو، معروف المطعم هذا تركي على الاخر، هذا مشهور مشهور مطعم بصفة غريبة معبي كما تشوفوا. الاجواء طيارة، ناس كل الدور ما شاء الله، اجواء عالمية. شوف دماك البلايص كل ما موجودة، موجودة العقارات هذه اجواء العيد في دبي اليوم. العيد. خرجنا بارتاجينا معاكم الاجواء من JBR. شوفوا الدنيا mouvement، اللهم صل على النبي، معناها ربي يبقي علينا الستر. حبيت نبارتاجي معاكم شوية الاجواء، وان شاء الله ما تنساوش les likes، les subscribe و les كومنتات نتاعكم، وان شاء الله ديما نبارتاجيو معاكم جديد. شوفوا لهنا العباد في المطعم هذا، الصف لهنا ما شاء الله، الدنيا معمره، ناس تدور. الوضع الوقت الحالي وضع مزيان على الاخر. معناها ان شاء الله ربي يبقى علينا الستر، وان شاء الله ديما هكا اي بلاصة جديدة نمشيو لها نبارتاجيو معاكم الفيديوهات، نبارتاجيو معاكم حتى فيديو صغير هكا باش تطمنوا، خاطر ثم برشا عباد تكتب لنا، ثم برشا عباد تشوف في ال news. معناها هاكم تشوفوا الاجواء عاديه، وان شاء الله ربي يبقى علينا الستر ويبقى على كل بلدان العرب الستر. وان شاء الله الفترة الجاية نستناو في ما احسن، وكل شيء معناها يرجع كالعاده، وان شاء الله ربي يسترنا الناس الكل. هيا يا شباب، هذا فيديو صغير عملته معاكم، ما تنساوش les likes، les كومنتات. شوفوا الاجواء ما شاء الله. صورت لكم كل شيء، صورت لكم الاجواء اليوم في JBR، اجواء عالمية، العباد تدور ما شاء الله، الدنيا معمره، سياح، مواطنين، الحمد لله معناها الاوضاع باهيه على الاخر. ان شاء الله ديما وين نمشي لبلاصه جديدة نبارتاجي معاكم فيديو جديد. ما تنساوش les likes، انستغرام، فيسبوك، ديما في الانستغرام كل يوم نهبطوا فيديو جديد، معناها اي بلاصة نمشيو لها نصور لكم حاجة جديدة ان شاء الله. les likes، les كومنتات، وان شاء الله ديما نهبطوا نتحركوا الفترة الجاية هذه، نصور لكم الحاجات معناها ال update كل جديد، ويا ربي يبقى علينا الستر مرة اخرى وربي يسترنا. شوفوا مثلا مش نوريكم déjà، شوفوا على البحر كرهبة البوليسيه تدور في الليل، تدور على البحر، والاوضاع الحمد لله، الاوضاع الحمد لله، الاوضاع جميلة جدا. شوف ال contrôle ديما على البحر، العباد تدور ما شاء الله، اجواء عالمية. هيا تو ما بقى لي كان نقول لكم تصبحوا على خير، ما تنساوش les likes، les كومنتات، وديما ان شاء الله نبارتاجي معاكم ال update الكل والاجواء الكل في دبي، ونمشيو لبلدان اخرين زاد نصوروا لكم ان شاء الله. استنونا الفترة الجاية، les likes، les كومنتات، هاني ديما update معاكم، ما تقصروش معنا بال partage والكومنتات نتاعكم. يلا السلام عليكم، bye bye.